كيفكم شباب؟ Welcome back فيديو جديد. طيب شباب اليوم رجعت لكم انا وبيمن الرحومي. هلا هلا تاكو. اليوم جايب لكم زي ما شايفين ثلاث مناطق، رحومي وانا وبي ام ان. كل واحد لازم يبني مخزن سري مشان يدافع عن شخصية حتطلع له هون. حنعمل هلا قرعه. اول واحد مين بلش؟ انا يلا شو طلع لك؟ طلع لي شو اسمه رحوم ال noob. رحوم لازم يدافع عن حاله، مكتوب رحوم ال noob. ارجيني. اي والله يا تنوب رحوم. طب يلا بي ام ان انت شوف شو حيطلع لك. Okay بسم الله. شو يا رب اوتاكو ال noob. اوتاكو ال noob، اوتاكو 404. هات تبع الهاكرز. اوف فرجيني فرجيني فرجيني. خذ خذ شوف خذ. الله ليك لازم تدافع عني، دافع عني بقوتك. هذا هاكر لا دافع عني. دافع عنك. وهي انا اخر وحده pro بي ام ان، يعني بي ام ان المحترف. صح بي ام ان محترف، اوتاكو هاكر وانا noob. يلا اصلا انا خسران خسران. يلا okay. هلا بدنا نبني لمدة 10 دقائق. طيب. مخزن هيك تحت الارض ويكون سري يا شباب. لازم تبني مواد ال noob، انا لازم ابني بمواد الهكر، وبي ام ان لازم يبني بمواد المحترف. ورا هي ال10 دقائق شايفين هدول لازم نفجر، يعني انا باجي وبحاول بفجر تبعك وتبع رحومي، وبنفس الشيء رحومي بحاول يفجر، هيك الكل بحاول يفجر الكل يعني. والشخصية اللي بتعيش اكثر شيء واحد بيقدر يدافع عنها هو الفايز. بتعرف انا شو احب اسوي؟ افجر. بس بتعرف انا شو طلع لي؟ طلع لي بي ام ان المحترف، فحيكون دمه عالي يا حبيبي. يعني دمه يكون لا لا تمزح. نبلش. طب شباب يلا نبلش. هي العداد قدامي، بعد 3 2 1 بلش. والله يا شباب حابني لكم شغله ما حتوقعوها. ارحمي حذر، ما يحتاج احذر اصلا. حجيب bedrock. Bedrock يا اخي واضح. الله حجيب bedrock كمية مو طبيعية. والله حابني لك هيك مخزن اسطوري يا بي ام ان، حاحميك فيه، ما حدا حيسترجي يقرب الله عليك. الله عليك والله اسطوري. لا تفرجوا شباب، لا تغشوا. يا رب يكون صح وما جبت العيد، يا رب يكون صح وما جبت العيد. خلينا نحطه نشوف. اشتغل. الله لينا والله يا اخي تبع الهكر دائما اسطوريين. والله زبطتك يا بي ام ان، حرفيا زبطت لك هيك تخت. كفو كفو. خلص الوقت. لا لسه في 25 ثانية مكتوب بالشات. لا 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 25 ثانية، ثانية واحدة ضل خلص الوقت. اوه خلص. Okay خلص الوقت. اذا بدك الشخصية الحين؟ Yep ما حطينا الشخصية. هلا اللي بده يحط الشخصية يحط. يلا خلينا نحطها الحين. Okay انا هلا بدي انزل احط بي ام ان، وهي حطيت بي ام ان. هلا والله والله وعيك ظابطة. خلصت. Yep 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 والله وعيك ظابطة. متحمس انا نشوف مين حنبلش. طب شباب مين نبلش؟ شباب لازم. طيب. نشوف اول شيء. هلا نبلش برحومي. Yep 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 بس برحومي. Okay وشو بنيت هيك حديقة حلوة تبع أقاريك، وفيها مستنقع صغير استحم فيه. طب وين المدخل السري؟ لازم نلاقيه. خلينا ندور عليه. انا دور انا وياك ندور عليه. دور دور دور. شوف ورود ورود ورود. Oh my God فيك تفتحهم كلهم. Oh my God حلوة. يلا انزل. اسطوري. انزل انزل. شو هذا؟ هذا مو بيت noob، هذا بيت محترف والله. لا لا مو محترف، لا هذا هيك بس هيك جدار، وبعدين هذا الدرع، بعدين هون راح حومي بس هيك. الله هذا بيت ال noob الحقيقي. والله رحومي صراحة بنى الشيء اللي تماما لازم يبنيه. ما عندي بس ديار. Yep yep. بس ليش حزين؟ رحومي انه حزين حزين زعلان وما معه شيء. والله شباب كل like بتحطوه بتتبرع لرحومي بسنت. دوري انا. دورك انت. انتوا شفتوه يا اخي. انا اتوقع اعرف. Yeah شفتوه هذا والله راح اطيح. Okay what؟ طلع كيف زبطتها. حاطط من تحت bedrock. انزلوا شوفوا، انزلوا شوفوا، يلا انزلوا. طيب. انزلوا بسم الله. حاط بوابة. ليش نسي يسدها العبقري؟ كان ناسي يسد البوابة. يعني عادي ما بتفرق. رحامي بس بنقص نقط، ما لازم تصير مدرس رحامي. نط. انا اصلا ما فينا ننط. تعالوا عندي شباب. حلوة. الله عليك. ناقص 10 نقاط. رحامي تزبط دغري. طب يلا متحمس انا اشوف كيف حميتني يا بي ام ان. Okay تعالوا. يلا انا حاسس بي ام ان جايب العيد. يساوي هيك. يلا هي بسوي لكم TP. تعالوا عندي. الله عليك. داكم تعرفوا وين؟ تشوفوا يعني 100% بالارض. اكبس بكل مكان رحومي، بكل مكان. لا لا لقيته تاكو. الله ليك واخيرا انا لقيته. نقطة لالي. شو هاي؟ باني بلوكات صغيرة لإلي. ليش طيب كان فيك تبني بال bedrock؟ الله ليك. لا لا ما كان فيه، هو محترف مو غشاش. لا بس diamond بس. Yep yep yep. بس كان فيك تبني يا اخي كبير، ليش هيك باني صغير بي ام ان؟ صغير، قلعة صغيرة عباني. ما كنت تدري. راحت علي. يا اخي يا الله، يا رب ما اموت، يا رب ما اموت، يا رب ما اموت. تعالوا شباب خلونا هلا يا شباب اذا هيك نبلش بالشو اسمه التحدي. مين بنبلش اول شيء؟ انا وبيمن نفجر تبع رحومي. خلينا اخذ الغرض الاول. الله الله عليك، rocket launcher، وحاخذ او لا غرض واحد، غرض واحد. يلا بيمن انت كمان. لا الله عليك، TNT الوسطاني يعني يخضر يجلدني باللون اللي احبه. جاهز بيمن؟ يلا جاهزين. اثنين صح؟ اثنين اثنين. yep حط الثانية. okay. oh my God شغلن، يلا شغل. oh my God الله يستر، الله يستر. اوه oh my God حطه بالبداية يضرب. وين راح؟ لسه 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 ما مات. okay هلا دوري، ضرب ثاني. واحد واثنين. ما هي ضربت ضربة حزين رحومي. بس يا اخي يلا عادي، هيك الحياة يعني، انت طلع حظك هيك، لعبة حظ. دوري انا، دوركم انتوا اثنين فجروا. رحومي رحومي يلا رحومي، فجر تبعك. يلا يلا اخذ. الله عليك رحومي، طلع لك احسن واحد X 1000 هذا. تمزح X 100. خلاص راح فيها X 100. راح فيها. okay بسم الله. oh my God هاي كمان قوية. يلا هاي كمان قوية. طب يلا عندكم ضربتين بضربتين. okay يلا يلا ضربتين. okay يلا okay نشوف. انا بقول بيصير ولا بيصير؟ شوف بسامح لكم انكم تفتحوا الباب وتفتحوا الباب اللي هذاك كمان، بس ما مسموح تنزلوا تحت. لا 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 لازم تخليه. لا ما بصير رحومي. لا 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 هذا غش اسمه. يلا يلا 1 2 3 وخر بيمين. ايه كفو. لا رحومي كفو والله. انت ما قلت كفو. حط الثاني ولا لا؟ حط الثاني ولا لسه؟ oh my God حط الثاني، حط الثاني. لسه عايش؟ حط الثاني. افتح الباب. يمين مات. انزلوا شوفوا شو صار. شو صار؟ oh my God دمر الدنيا. تعالوا تعالوا انزلوا. يلا جاي جاي. شو صار؟ لا طلعوا. مات. موتت. لا مو انا، مو انا، هذا بأمن، عادي بأمن. قتلت. انا المهم ما متت. لا طلعوا شو صار بمنطقة بيمن؟ دمر مكاني. لا ولا لهالدرجة اقوياء. ما متت انا. لا لا TNT واحد. ما متت شباب. كفو والله. روحوا روحوا خذوا كل شيء متبقي شباب مشان تقتلوني اذا هيك. روحوا جيبوا كل شيء متبقي. يلا يلا انت هكر، لهذا السبب. اضرب. خذ خذ يا هكر يا noob. لا لا بس ضربتين رحومي، ما بصير مليون. لا ما بصير والله. وين رحومي؟ طب ماشي هلا ححط امير شو اسمه. طلع شو حيجي. اطلع برا، اطلع برا. لا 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 اطلع برا شوفوا مكتوب. راقب السماء. السماء السماء يا شباب. طلع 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 شو عم بيصير؟ عم ينزل من السماء نيزك. والله حتدمر الدنيا. oh my god يا تجاه. oh my god. وين؟ oh my god فات بالارض. بالارض. حيفوت على الدنيا. اوه جب وجهه هوتاكو. oh my god. oh my god. لا متيت ولا لا؟ ما تاكو متيت. لا حتى ما حطينا TNT ال1000. oh my god. طب اذا هيك بتعرف شو حسوي؟ حامسك TNT ال1000 واروح احطها بمنطقتي اشوفها. الحلو انه منطقتي ما تدمرت بعد كل هذا، ما تدمرت. ححطها هون نشوف بركي تدمر. تعالوا انتوا ولعوا شباب، تعالوا. 3 2 1 ولعتوا. ارمي. لا بس وحده. خلينا شوي قنابل هيك. معلق عندي الدور انا، استنوا. oh my god حرفيا معلق عندي Minecraft من قوة التفجير يا رجل. يا اخي زبطت. خلينا نشوف هل خرب المخزن ولا لسه. انزل اشوف. كل هذا والله خرب، كان لازم اسده يا اخي من برا، بس البداية ما خربت. بس والله كان تحدي جدا اسطوري. الحلو انه منطقة البداية ما شوف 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 ال map، بس كلنا متنا. دمر كل شيء بالحياة يا اخي. oh my god حرفيا دمرت الدنيا الحرب العالمية. ف okay يا شباب، منكم وصلنا لنهاية المقطع. ايش عجبكم المقطع؟ انسوا like واشتركوا بالقناة اذا ما كنتم مشتركين طبعا على الانستغرام. يلا منتو عليكم، سلام عليكم، سلامات، bye bye.